لك ايه، الاهلي حالة احب غيره ده استحالة. اذا كنتوا ليه ده الجاي اكتر، هو انتوا لسه شفتوا حاجة؟ وبقول لك ايه، الاهلي حالة احب غيره ده استحالة. اذا كنتوا ليه ده الجاي اكتر، هو انتوا لسه شفتوا حاجة؟ وبقول لك ايه لو انت مش اهلاوي يبقى بلاش فرجة على القهاوي قهاوي. وبقول لك ايه لو انت مش اهلاوي يبقى بلاش فرجة على القهاوي قهاوي. غالبا في اخر دقيقة الاهلي هيكسب دي الحقيقة. لو ما كسبش برضه احبه. وبقول لك ايه، الاهلي حالة احب غيره ده استحالة. اذا كنتوا ليه ده الجاي اكتر،